السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديد في القناة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الضريس خفيف وراقي في الشكل ديالو وسهل حتى في الخدمة، بالنسبة للاخوات اللي غادي يكونوا خدموا ان شاء الله جلابه العيد. هكا خدمتوا الامام وحرتوا في الضريس، هذا واحد الضريس اللي زوين ونتمنى ان شاء الله انه غادي يعجبكم وساهل. غادي نحتاجو هنايا الحرير اللي مبروم على ثلاثة ديال الشعرات والبرا النمرة 5 اولا 6. بالنسبة للاخوات اللي غادي يبغيو يخدموه بجوج ديال الشعرات فممكن تخدموه على جوج ديال الشعرات. انا غنشرح لكم شنو غادي ديروا الا كان عندنا جوج ديال الشعرات. اول حاجة كما العادة كنخدموا الحبكة. ما تنساوش البنات تابوناو في القناة الا كنتو اول مرة كتشاهدوها، ولا كنتو مابونيين فمرحبا بكم. ما تنساوش اللايكات. هنايا كندير شديت في الثوب اول حاجة. بالنسبة لهاد الضريس هذا راه كيتخدم في الكميمات، كيتخدم في القب، كيتخدم في الدورات العنقيه الا كان قفيطين او لا قميص. هنايا غنضرب في الثوب ثاني غرزه وغادي نعاود نرجع، غنعاود نرجع هنايا لهاد الغرزه هادي ندير فيها غرزه اخرى نمشي حداها ثاني. تحاولوا ما تبعدوش هاد الحبكات على بعضياتهم. غرزه في الثوب وكنرجعوا لهاد الغريزة كنديروا فيها غرزه، ضربه في الثوب ونرجع لهاد الغريزة هنايا ندير فيها غريزة. هذه هي الحبكة البنات. بالنسبة للمبتدئات ولا اللي اول مرة كيشوفوا القناة، انا راه شاركتها معكم بزاف ديال المرات. نضرب في الثوب ونرجع ندير غريزة. صافي غادي نستمر بحال هكا، كنضربوا في الثوب وكنرجعوا نضربوا غريزة حتى كنخدموا الكميمات ديالنا والقب اولا دورات العنق، وعاد باش كنديروا الضريس. صافي هنايا من بعد ما خدمت الحبكة هكا كما كتشوفوا، شفتوا كيجي الشكل ديالها زوين. ضروري خدموها هكا من تحت الضريس لانها كتجي زوينة هكا في الشكل ديالها. بغيتو تخدموا بلا حبكة تقدروا. هنايا غادي نجيب اللون الاخر، يمكن لكم تخدموا كلشي بلون واحد، يعني اللون في اللون. انا هنا حيت خادمه بجوج الالوان غادي ندير الضريس بجوج ديال الالوان، يمكن لكم ديروه بلون واحد كما قلت لكم. هنا ثاني الحرير مبروم على ثلاثة ديال الشعرات، ولا بغيتو تبرموه على جوج فممكن. فهنايا ضربت في الغرزه الاولى، غادي نجي نضرب في الغرزه الثانية وغادي نرجع هنايا غادي نلوي جوج ديال اللويات. الا كنتو دايرين الخيط على جوج ديال الشعرات فغادي تلويو ثلاثة اللويات، لان كيكون الخيط رقيق باش يجي واقف هكا ديروا ثلاثة ديال اللويات. وغادي نرجع هكا سنينه، غادي نجي نضرب ثاني في الحبكة الثانية. وهنايا اشنو غادي ندير؟ غادي نرمي الخيط هكا، هانتوما الدائرة الخيط بحال هكا، وغادي نجي لهاد السنينه هادي غادي نلوي فيها ثاني جوج اللويات. ضروري فين ما كندير انا جوج اللويات، الا كنتو دايرين الخيط على جوج ديال الشعرات فديروا ثلاثة ديال اللويات. هانتوما باش كتجينا السنينه ديالتنا واقفة. وغادي نرجع هانتوما الخيط داير هكا، وكنخشي البره كنخرجها في دائرة الحرير وكنرجعها هكا، كنرجعها على اليسار. كتشدوا هذا الرويس هذا وكتجروا الحرير بحال هكا. هنايا هانتوما ولا عندي خويط غادي نحبك على هذا الخيط الثاني. غادي نحبكو عليه واحد ثلاثة ديال الحبكات، ها جوج ها ثلاثة. نضرب في الحبكة ونعاود نرجع ثاني لنفس السنينه هنا الفوق، نلوي فيها جوج ديال اللويات. ها هو ولا عندي ثاني هنايا سنينه اخرى، يعني واحد جوج ثلاثة. غادي ثاني نلوي الخيط هكا بهذا الشكل هذا وندخل البره هنايا نخرجها في دائرة الحرير ونرجع على اليسار هكا، كنرجعوا الخيط كنلويوه للجهة الاخرى. صافي غادي نرجع الخيط عندي هكا بهذا الشكل هذا، شكل حبكة، وغادي نحبك على هذا الخيط هذا. حتى غادي نغطيه كامل. شي 4 ولا 5 ديال الحبكات صافي راه كيكون تغطى. صافي غادي نضرب في هذه الحبكة الموالية اللي محدا الحبكة اللي درت فيها من قبل. شفتوا كيفاش كيجي الضريس. غادي نجي نضرب غرزه هنايا ونبدا ضريس اخر، نلوي جوج تلويات، نقاد سنينه هكا، نرجع الخيط على اليسار، نجي حداها. صافي هنايا ضربت في الثوب، غادي نرجع ثاني نفس الشيء للسنينه اللي هنا الفوق، نلوي فيها جوج ديال اللويات وكنرجع سنينه اولا كندير هذاك الضريس كنلوي هكا على اليسار، وكيبقى عندنا الخيط الاول كنحبكو عليه، 3 ديال الحبكات. هذا حتى صغيور غير 3 ديال الحبكات كيجي باين. نضرب ثاني في هاد الغرزه اولا في هاد الحبكة ونمشي ثاني مباشرة هنايا. ما كنجيوش نديرو هنا سنينه، كنطلعوا لهاد السنينات اللي هنا الفوق فين كنلوي جوج اللويات. شفتوا ضريس اللي ساهل واي مبتدئة تقدر تخدمو، كيجي زوين في الشكل ديالو، خفيف وانيق هكا وراقي في الشكل ديالو. هكا تخدموه كما قلت لكم بجوج تلوينات اولا غير بلون واحد، راه كيجي رائع. وراه يمكن لكم ديروا اكثر من هذا العدد البنات، اللي بغيتوه كبير تقدروا تزيدوا فيه، بغيتوه صغير من هكا تقدروا ديروا غير دوك الجوج اللي درت الاولين. صافي غادي نضرب دابا في هذه الحبكة. هانتوما انا ساليتو. الا بغيتوه كبير هانتوما فاش تضربوا هنايا في هذه البلاصة هذه تزيدوا عاوتاني تضربوا هنايا تلويو جوج تلويات وترجعوا تحبكوا، غادي يزيد بداها نتوما غاديين وهو غادي كيكبر معاكم. شفتوا كيفاش كيجي؟ غادي نستمر بحال هكا. كنجيو ثاني الضربة الثانية عاد باش كنبداو فيها الضريس. كنجي ثاني الغرزه الثانية، ما كنلويش، ما كندخلش البرة هنا وكنلوي، كنجي لهاد السنينه الفوق وكنلوي جوج تلويات. وكنأكد عليكم البنات الا كان الخيط مبروم على جوج ديال الشعرات فتديروا 3 تلويات باش يجيكم الضريس واقف، والا راه غادي يجيكم مرخي وهكا ما يجي الشكل ديالو زوين. غادي نضرب ثاني في هاد الحبكة ونمشي ثاني هنايا الفوق فين غنلوي جوج اللويات ونرجع ونحبك ثاني على هاد الخويط حتى كنغطيه. الا بغيتو تخدموه بالالوان فديروا كل 3 بلون، كل 3 دريسات بلون، ولا كل 4 اولا كل 2، كيبقى لكم الاختيار. صافي وكنضرب في الحبكة وغادي نجي نضرب ثاني هنا ونبدا دريس اخر. صافي كتكملوا بهذا الشكل هذا. شفتوا الضريس كيفاش كيجي رائع وخفيف وانيق وساهل في الخدمة وما كياخذش الوقت بزاف كاع في الخدمة ديالو. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا فهمتوا واستفدتوا. ما تبخلوش عليا البنات باللايكات، ما تنساوش كذلك تابوناو في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوها، وتبارطاجيو مع البنات اللي مهتمات بالخياطه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.